بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. هذا المقطع من الآية 5 بعد 100 إلى 9 بعد 100 له تعلق بالمقطع الذي يكون من الآية 11 إلى الآية 13. فبعض أهل التفسير يجعلهما مقطعا واحدا ويفسرهما تفسيرا واحدا، وبعضهم يجعلهما مقطعين، وكل خير بإذن الله تعالى. وهي آيات عظيمة تدل على التزكية وكيف أن الله سبحانه وتعالى يزكي عباده. وهذه الآيات فيها من الفوائد والعوائد والمعنى العظيم. ربنا يقول: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. وهذه الآيات والمعاني والتزكيات الواردة فيها تتكرر علينا كل يوم. فربنا جل جلاله يبين عظمة القرآن وعظمة من أنزل القرآن، فيقول إنا، وهي أصلها إننا، وأدغمت إحدى النونين بالأخرى، ويكون في ذلك تأكيد لما تقدم الآية بإن، وأتي بنون العظمة لله سبحانه وتعالى، وأنزلنا فيه هذه النعمة. وسوف يأتي في الآية 11 وأنزل، يأتينا في الآية 13 بعد 100: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. وهذه مسألة تسمى عظمة القرآن بالقرآن، من المسائل المهمة جدا. بعضهم ألف فيها كتابا بهذا العنوان، وأحد العلماء اسمه الدوسري ألف كتاب طبع في دار ابن الجوزي اسمه عظمة القرآن. فلما يقول ربنا إنا فيه إشارة إلى عظمة القرآن، لما يقول أنزلنا أيضا فيه بيان هذه الرحمة التي بين أيدينا، وهو كتاب الله تعالى الذي يدلنا على رحمته ويجرنا إلى رحمته. وفي الإنزال إشارة إلى علو الله تعالى سبحانه وتعالى، فالإنزال يكون من الأعلى. وفي أنزلنا إشارة إلى أن القرآن كلام الله تعالى وكلامه صفته، وأنه ليس بمخلوق كما تقول الجهمية. وجاء ذكره بالكتاب بالألف واللام، فهو الكتاب الذي ما بعده كتاب، كما قال تعالى: ذلك الكتاب، فهو الكتاب الذي أعظم كتاب. بالحق، ربنا قد أنزل الكتاب بالحق أنزلناه وبالحق نزل، وفيه الدعوة إلى الحق، ففيه دعوة الخلق إلى الحق. ولذلك يجعل الإنسان شعاره ودثاره في هذه الدنيا دعوة الخلق إلى الحق بالحق، فكل ما فيه حق ويدعو إلى الحق. قال: لتحكم بين الناس بما أراك الله. النبي صلى الله عليه وسلم هو مبلغ عن الله تعالى، كما قال تعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. وربنا يقول: وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من الحق ما لك من الله من ولي ولا واق. ليس من حق الإنسان أن يتنازل عن أي حكم من أحكام الله تعالى. فالنبي صلى الله عليه وسلم ليس له أن يخالف حكم الله تعالى، فكيف بغيره؟ قال: لتحكم بين الناس بما أراك الله، فكل ما جاء في سنة النبي صلى الله عليه وسلم هو بما أرى الله به نبيه. ثم جاء التأكيد على عدم المخالفة، قال: ولا تكن للخائنين خصيما. وما أكثر الذين يخاصمون عن الخائنين
الذين خانوا الله والرسول، يخاصمون لهم. وأيضا في هذه الآية الكريمة رد وزجر على المحامين الذين يتلاعبون في الحكم، خصيمة أي مخاصمة. ثم جاء قوله تعالى: واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. هذا أمر للنبي بالاستغفار، والنبي صلى الله عليه وسلم معرض أن يجتهد اجتهاد ويكون هذا الاجتهاد غير موافق للوحي، لكن العصمة ما هي العصمة؟ العصمة في أن يتابعه الوحي، فالوحي يصحح المسار، هذه معنى العصمة. فربنا قد أمر نبيه بالاستغفار، والاستغفار هو باب من أعظم الأبواب للرعاية والعناية والفوز. وفي سورة نوح وفي الأحاديث الصحيحة عن فضل الاستغفار يتفكر الإنسان لماذا هذا الفضل الاستغفار، والأمر واضح وظاهر أن الإنسان حينما يستغفر الله يتبرأ مما لا يحبه الله، حتى يجعل الإنسان شغله الشاغل في هذه الدنيا العمل بما يحبه الله والبراءة مما لا يحبه الله. ولما أمر الله تعالى بالاستغفار، طبعا الاستغفار هو طلب المغفرة، لما تقول أستغفر الله طلب المغفرة، وطلب المغفرة معناه أنه تطلب من الله تعالى أن يدفع عنك الذنب ويقيك شر الذنب، لأن للذنوب أضرارا في الدنيا والآخرة، فتطلب من الله أن يدفع عنك الذنب لا تقع فيه، وأن يقيك شر الذنب الذي وقعت به من المغفر. والمغفر هو ما يلبسه الإنسان ويضعه على رأسه ليقي نفسه من مطاعن القتال. وفي كتاب تحفة الأشراف الحديث رقم 1527 من حديث أنس يقول: دخل النبي صلى الله عليه وسلم وعلى رأسه المغفر. هذا الحديث ذكره البخاري في كتاب الحج باب دخول مكة، لأن عند الشافعية لا يصح للإنسان أن يدخل مكة إلا محرما حاجا أو معتمرا، ورد عليهم بهذا أنه لا يشترط للإنسان إذا دخل مكة أن يدخلها محرما، لأن النبي دخل وعلى رأسه المغفر، فهذا من دقة الإمام البخاري. ثم جاء النهي بالتفصيل أن يكون الإنسان خصيما للخائنين، أي مخاصما لهم مدافعا عنهم. وما أكثر الذين يدافعون ويفترون على الله الكذب. وهذه خطب الجمعة التي وضعت لذكر الله، ربنا قال: فاسعوا إلى ذكر الله. وأنت حينما تجلس تصغي غاية إصغاء لذكر الله، ثم تجد بعضها قد جعلت للنفاق وتعظيم من يبغضهم الله سبحانه وتعالى. ثم قال: ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. وبعضهم على المنبر حينما يدخل داخل نرحب بالضيف فلان، فهذا كله مما لا يجوز. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. يختانون هي بمعنى يخونون، وبمعنى يختانون أي يؤذون أنفسهم، كالختان حينما يختن الإنسان ولده، والختان هو أخذ قطعة. فالذي يرتكب المعاصي أي معصية كالذي يقطع أصابعه أو أيديه أو رجله أو يقطع من جسده لحمه. وهذه فيها إشارة إلى ضرر ذنوب المعاصي، وأن المعاصي أمرها شر على الإنسان، فالسعيد من أنجاه الله تعالى من ذنوبه. ولذا جاء في دعاء الاستفتاح: اللهم باعد بيني وبين خطاياي، يعني الخطايا التي لم أقترفها اللي بالإمكان أن أقترفها. اللهم نقني من خطاياي، أي الخطايا التي وقع فيها الإنسان سابقا. قال: ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. أحد المجرمين خرج في قناة وهو له المؤلفات والأشرطة والدروس، ثم يقول: أنا أول من دافع عن الفنانة فلانة بنت فلان. فلو قرأ هذه الآيات لما وقع فيما
وقع. وربنا قال ولا تجادل عن الذين يختارون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. الخوان اللي هو الذي اختال نفسه، فهو خان نفسه وخان أهله وخان دينه، وهو لما يكون في نعمة، أنت الآن في نعمة في هذا المكان أو في غيره، أنت مطالب أن لا تفسد في الأرض، والمعصية سعي في فساد الأرض جميعها. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض، أي لا تفسدوا في الأرض باقتراف المعصية، أنت يحق لك أن تستظل بهذا السقف وتجلس على هذا الكرسي وتستنشق الهواء وتشرب الماء وتتغذى بالطعام، لكن شريطة أن لا تعصي الله. إن عصيت الله هذا كله أصبح ممنوعا عنك ساعتئذ. وضرر المعصية ليس خاصا بك، بل حتى الحوت في البحر وحتى النملة في الجحر يتأذون من معاصي ابن آدم. وربنا قد ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا. فربنا لا يحب هذا صاحب الذنب اللي هو يختان نفسه وهو خائن لنفسه وخائن لدينه. وأيضا الشخص الذي يدافع عن الخونة فهو من الخونة. فانظر يعني القرآن كيف جاء بالخطاب إلى القمة اللي هو النبي صلى الله عليه وسلم، فغيره أولى. ثم بين ربنا على أولئك الذين يخونون أنفسهم ويختانون أنفسهم يقطعونها إربا كما يقال، يستخفون من الناس. والإنسان به حاجة أن يبحث عن محاضرات عن الخلوة أو مراقبة الله سبحانه وتعالى في الخلوة، تجد محاضرات كثيرة نافعة في هذا. فمن سوء صاحب المعصية أنه يستخفي حتى من الطفل الصغير ولا يستخفي من الله، وربنا جل جلاله يعلم سره ونجواه. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. يعني إذا قال الإنسان قول أو ادخر شيئا في قلبه أو عمل عملا فربنا جل جلاله يعلم. وكان الله بما يعملون محيطا، يعني علم الله تعالى محيط واسع. وثمة لقاء أخير يلقى الإنسان به ربه فينبئه بما عمل. الآية السادسة من سورة المجادلة يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه وكان الله على كل شيء شهيدا. وأول آية ذكرت بقوله تعالى إن الله كان عليكم، شوف حتى عليكم فيها معنى التسلط، إن الله كان عليكم رقيبا. فربنا رقيب ومراقب ويحصي ما يعمله الإنسان. ويجد الإنسان يوم القيامة الأعمال بمثاقيل الذر. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا. شوف تجد الجدال والمجادلة والدفاع عن الذين لا يرجون لله وقارا والذين يكثرون من الباطل. فربنا جل جلاله قال ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. من الذي يتوكل الدفاع عنهم؟ لا يوجد هناك يتخلى عن الإنسان حتى نفسه وحتى جلده وحتى الأرض التي يسير عليها، ويفر من الإنسان أخوه وأمه، وهكذا يفر عن الإنسان كل شيء. إذن هذه آيات عظيمة بغض النظر عن سبب نزول الآية، فهو خطاب عظيم يستدعي من الإنسان أن يرقب نفسه ويرقب أقواله ويرقب أفعاله. وتجد الآن الكثير من أهل الفسق والضلال يدافع عن رؤوس الكفر والضلال ويمجد فيهم عن طريق الإعجاب أو عن طريق المشاركة، وهذه نوافذ خطيرة إلى أبواب جهنم. يفسر ابن كثير بطريقته حينما يقول الله تعالى مخاطبا لرسوله محمد صلى الله عليه وسلم، والخطاب هو خطاب للأمة أجمع: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق، أي هو حق من الله تعالى، وهو يتضمن الحق في خبره وطلبه، فهو حق وفيه الحق
ويدعو إلى الحق. وقوله تعالى لتحكم بين الناس بما أراك الله احتج به من ذهب من علماء الأصول إلى أنه كان عليه الصلاة والسلام له أن يحكم بالاجتهاد بهذه الآية، وبما ثبت في الصحيحين من رواية هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع حلبة خصم بباب حجرته فخرج إليهم فقال: ألا إنما أنا بشر وإنما أقضي بنحو ما أسمع، ولعل أحدكم أن يكون ألحن بحجته من بعض فأقضي له، فمن قضيت له بحق مسلم فإنما هي قطعة من النار فليحملها أو ليذرها. هذه مسألة أصولية. هل أن النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في الأحكام أم أنه لا يجتهد؟ في ذلك خلاف بين علماء الأصول، والصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد بما لم يرد فيه نص. وما الحكمة في اجتهاده؟ الحكمة في اجتهاده أن تتدرب أمته على الاجتهاد، ولا بد لهذه الأمة في كل مكان لا بد من فقيه مجتهد يصدر الناس عنه، لأنه ليس كل الناس يتمكن من الاجتهاد. الدليل فيها هذه الآية لتحكم بين الناس، لتحكم بين الناس أي يجتهد النبي صلى الله عليه وسلم. وأيضا الحديث يقول: إنكم تختصمون إلي فلعل بعضكم أن يكون ألحن بحجة من بعض فأقضي له بنحو ما أسمع. يعني قد يختصم اثنان ويكون أحدهما صاحب تدبير وكلام، والآخر ليس لديه القوة على المحاجة فيضعف في المحاجة فيقضى لغير صاحب الحق اجتهادا من النبي. قال: فمن أقضي له من حق أخيه فإنما أقضي له بقطعة من النار. طبعا هذا يترتب عليها مسألة فقهية: قضاء القاضي هل يحل الحرام أم لا؟ الراجح أنه لا يحل الحرام، وهو مذهب الجمهور أخذا بهذا الحديث خلافا للإمام أبي حنيفة. إذن من فوائد هذه الآية مشروعية اجتهاد النبي صلى الله عليه وسلم، وكان يجتهد واجتهاده متابعا بالوحي. ولذلك لما اجتهد في مسألة الأسرى، ولما اجتهد في مسألة العذر لمن اعتذر في غزوة العسرة، اجتهد النبي في مسائل ثم جاءه الوحي على خلاف ما اجتهد. وقال الإمام أحمد: حدثنا وكيع حدثنا أسامة بن زيد عن عبد الله بن رافع عن أم سلمة قالت: جاء رجلان من الأنصار يختصمان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في مواريث بينهما قد درست، أي أمور مواريث قديمة. وبعض الناس لما يموت الميت لا يقسمون الميراث، وقسمة الميراث لا يصح تأخيرها، بل هي مبنية على الحسم فيها، لأن تأخيرها ودرسها يؤدي إلى تخالط الحقوق. ليس عندهما بينة بسبب أنها قد درست. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم تختصمون إلي وإنما أنا بشر. يعني معناه أنا بشر وأجتهد، واجتهاد البشر قد يكون صوابا وقد يكون فيه شيء. ولعل بعضكم ألحن بحجته من بعض الناس عنده لسان يستطيع أن يأخذ حقه زيادة، وبعضهم يكون لديه من الضعف بحيث حتى حقه لا يستطيع أن يأخذه. لذا قيل عن المرأة: أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. ما معنى الآية يا شيخ وهو في الخصام غير مبين؟ إنها ليست لا تستطيع أن تجادل عن نفسها حق المجادلة، ليس لديها القدرة على تبيان حقها في أحسنت. يعني أحيانا تبكي مباشرة فلا تستطيع أن تبين عن نفسها لضعفها ورقتها. قال: وإنما أقضي بينكم على نحو ما أسمع، فمن قضيت له من حق أخيه شيئا فلا يأخذ، فإنما أقطع له قطعة من النار. يعني كثير من الأشياء محرمة، وتقول المقابل حرام أنك تأخذ كذا، يقول: لا خلاص هو القاضي كذا وهو هذا أمر من كذا وهم يعطون كذا. لا، الأمر لا يمشي، لا بد على الإنسان في أي شيء يعرضه على حكم الله تعالى. يقول: يأتي بها إسطاما، هكذا اللفظ عندكم،
إسطام في عنقه يوم القيامة. فبكى الرجلان وقال كل منهما حقي لأخي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما إذا قلتما فاذهبا فاقتسما ثم توخيا الحق ثم استهما ثم ليحلل كل واحد منكما صاحبه. وقد رواه أبو داود من حديث أسامة بن زيد به وزاد إني إنما أقضي بينكما برأيي فيما لم ينزل علي فيه، يعني فيما لم ينزل علي فيه وحي. ثم استهما يعني أنتم اقسموا الحق وسووا قرعة، يعني اقسموا هذه الأشياء وسووا قرعة هذه فلان هذه فلان، وبعد أن تأخذوها ليحلل كل واحد منهما القرعة. هنا بعد أن ساق هذا المعنى العام بدأ يسوق سبب نزول هذه الآيات. وأنتم احفظوا العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب، سواء صح هذا المذكور أم لم يصح. وقد روى ابن مردويه من طريق العوفي فيه مقال، سعد بن جناد العوفي إسناده مقال، عن ابن عباس قال إن نفر من الأنصار غزوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض غزواته فسرق درع لأحدهم فأظن بها رجل من الأنصار فأتى صاحب الدرع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن طعم ابن أبيرق سرق درعي. فلما رأى السارق ذلك عمد إليها فألقاها في بيت رجل بريء وقال لنفر من عشيرته إني غيبت الدرع وألقيتها في بيت فلان وستوجد عنده. فانطلقوا إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم. فيها همزة القطع لا بد من كتابتها. فانطلقوا إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم بينا فقالوا يا نبي الله إن صاحبنا بريء وإن صاحب الدرع فلان وقد أحطنا بذلك علما فاعذر صاحبنا على رؤوس الناس وجادل عنه فإنه إن لا يعصمه الله بك يهلك. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فبرأه وعذره على رؤوس الناس. نشوف الروايات المعلولة تجعلك تنسب إلى صاحب الشريعة ما ليس منه. يعني النبي صلى الله عليه وسلم يأتيه أمر كهذا وقول كهذا لا يأتي بهذه السرعة، لأنه إذا برأ أقوام وقع الطعن في آخرين. فأنزل الله إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. يقول احكم بما أنزل الله إليك في الكتاب، يعني معناه واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. ثم قال الذين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم مستخفين بالكذب يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. يعني الذين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم مستخفين يجادلون عن الخائنين. ثم قال ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. يعني الذين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم مستخفين بالكذب. ثم قال ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. حقيقة هذه الآيات في غاية الخطورة. ومن يكسب خطيئة، طبعا هو الخطيئة ليست كسبا، لكن الإنسان مطالب بكسب الحسنات وبكسب الخير. فلما كسب السيئات باعتبار أنه لابد أن يكسب الخير فوقع في الشر، ففاته فعل الخير ووقع في الشر. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. يعني السارق والذين جادلوا على السارق. قال وهذا سياق غريب. يعني الأمر أول هو عطية العوفي في إسناده مقال
وثانيا يعني النبي صلى الله عليه وسلم لا يتعجل فيدافع عن الإنسان بمجرد أنه سمع. وكذا ذكر مجاهد وعكرمة وقتادة والسدي وابن زيد وغيرهم في هذه الآية أنها نزلت في سارق بني أبيرق على اختلاف سياقاتهم وهي متقاربة. قال وقد روى هذه القصة محمد بن إسحاق مطولة، فقال أبو عيسى الترمذي عند تفسير هذه الآية من جامعه وابن جرير في تفسير. شوف دقة، يعني هو الحديث في جامع الترمذي يكفي، لكن أتاك بأصل الرواية عند ابن إسحاق في السيرة. فقال حدثنا الحسن بن أحمد بن أبي شعيب أبو مسلم الحراني قال حدثنا محمد بن سلمة الحراني قال حدثنا محمد بن إسحاق اللي هو صاحب السيرة عن عاصم بن عمر بن قتادة. أكو إشكال هنا؟ لا ما في إشكال، في إشكال من محمد بن إسحاق مدلس عن روايته غير مقبولة. عن عاصم بن عمر بن قتادة عن أبيه عن جده قتادة بن النعمان رضي الله عنه قال كان أهل بيت منا يقال لهم بنو أبيرق، بشر وبشير ومبشر. وكان بشير رجلا منافقا يقول الشعر يهجو به أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ثم ينحله بعض العرب، يعني بعض الناس يأخذونه منه دون السماح لغرض التغريد يجي واحد الآخر عشان ينسخ، لا يقول منقول ولا غيره. ثم يقول قال فلان كذا وكذا وقال فلان كذا وكذا، فإذا سمع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك الشعر قالوا والله ما يقول هذا الشعر إلا هذا الخبيث، أو كما قال الرجل وقالوا ابن الأبيرق قالها، يعني ترجع على هذا على أساس ابن الأبيرق. قال وكانوا أهل بيت حاجة وفاقة في الجاهلية والإسلام، يعني كان حالهم غير ميسورة في الجاهلية وأيضا بعد الإسلام. وكان الناس إنما طعامهم بالمدينة التمر والشعير، وكان الناس إنما طعامهم بالمدينة التمر والشعير. وكان الرجل إذا كان له يسار فقدمت لافتة من الشام من الدرمك ابتاع الرجل منها فخص بها نفسه. وأما العيال فإنما طعامهم التمر والشعير، فقدمت لافتة من الشام فابتاع عمي رفاعة بن زيد حملا من الدرمك فحطه في مشروب له، وفي المشربة سلاح درع وسيف، فعدي عليه من تحت البيت فنقبت المشربة وأخذ الطعام والسلاح. فلما أصبح أتاني عمي رفاعة فقال ابن أخي إنه قد عدي علينا في ليلتنا هذه، فنقبت مشربتنا وذهب بطعامنا وسلاحنا. قال فتجسسنا في الدار. شوف التجسس والتحسس، التحسس هو طلب الخير والتجسس طلب الشر. التحسس يعني البحث عن الخير، أحسنت، والتجسس هو طلب الشر. عندنا الجاسوس الذي يأتي بخبر الشر، والناموس الذي يأتي بخبر الخير. ولذا قال ورقة هذا الناموس الذي نزل على موسى، ما قال الذي نزل على عيسى، وهذا من دقته. يقول فتجسسنا في الدار وسألنا فقيل لنا قد رأينا بني أبيرق استوقدوا في هذه الليلة ولا نرى فيما نرى إلا على بعض طعامكم. قصة طويلة في هذا السند الضعيف، الله المستعان. اقرأ يا شيخ وسيم. وكان بنو أبيرق قالوا إيه ونحن نسأل في الدار والله ما نرى صاحبكم إلا لبيد بن سهل رجلا منا له صلاح وإسلام. فلما سمع لبيد اخترط سيفه وقال أنا أسرق. أكمل أيها الفتى. فلما سمع لبيد اخترط سيفه وقال أنا أسرق والله ليخالطنكم هذا السيف أو لتبينن هذه السرقة. قالوا إليك عنا أيها الرجل، فما أنت بصاحبها؟ سألنا في الدار حتى لم نشك أنهم أصحابها. فقال لي عمي يا ابن أخي لو أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له. قال قتادة فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت
إن أهل بيت منا أهل جفاء عمدوا إلى عم رفاعة بن زيد فنقبوا مشربة له وأخذوا سلاحه وطعامه، فليردوا علينا سلاحنا، فأما الطعام فلا حاجة لنا فيه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: سآمر في ذلك. فلما سمع بنو أبيرق أتوا رجلا منهم يقال له أسير بن عمرو فكلموه في ذلك، فاجتمع في ذلك أناس من أهل الدار فقالوا: يا رسول الله، إن قتادة بن النعمان وعمه عمدا إلى أهل بيت منا أهل إسلام وصلاح يرمونهم بالسرقة من غير بينة ولا ثبت. قال قتادة: فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فكلمته فقال: عمدت إلى أهل بيت ذكر منهم إسلام وصلاح ترميهم بالسرقة على غير ثبت ولا بينة؟ قال: فرجعت ولوددت أني خرجت من بعض مالي ولم أكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك. فأتاني عمي رفاعة فقال: يا ابن أخي، ما صنعت؟ فأخبرته بما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: الله المستعان. فلم نلبث أن نزل القرآن: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. بني أبيرق، واستغفر الله مما قلت لقتادة، إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم، إلى قوله رحيما، أي لو استغفروا الله لغفر لهم. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه، إلى قوله إثما مبينا. قولهم للبيد: ولولا فضل الله عليك ورحمته، إلى قوله تعالى: فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فلما نزل القرآن أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فرده بالسلاح، فرده إلى رفاعة. فقال قتادة: لما أتيت عمي بالسلاح وكان شيخا قد عشى أو عسى، الشك من أبي عيسى، في الجاهلية، شيخ يعني من أبي عيسى الترمذي. نعم. وكنت أرى إسلامه مدخولا، فلما أتيته بالسلاح قال: يا ابن أخي، هو في سبيل الله. فعرفت أن إسلامه كان صحيحا. فلما نزل القرآن لحق بشير بالمشركين، فنزل على سلافة بنت سعد بن سمية، فأنزل الله تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. فلما نزل على سلافة رماها حسان بن ثابت بأبيات من شعره، فأخذت رحله فوضعته على رأسها، ثم خرجت به فرمت به في الأبطح، ثم قالت: أهديت لي شعر حسان، ما كنت تأتيني بخير. لفظ الترمذي. ثم قال الترمذي: هذا حديث غريب لا نعلم أحدا أسنده غير محمد بن سلمة الحراني. يعني لما يقول في حديث غريب فهو يريد أنه ضعيف المتن، ثم قال لا نعلم أحدا أسنده غير محمد بن سلمة الحراني، معناه أنه قد تفرد به، وهو أنه لا يصلح بالتفرد. وذكرنا في الدرس السابق أن بعض الرواة حينما ينفرد بشيء ولا يحتمل تفرده لا يقبل تفرده. نعم. وروى يونس بن بكير، ثم ذكر المخالفات، قال: وروى يونس بن بكير وغير واحد عن محمد بن إسحاق عن عاصم بن عمر بن قتادة مرسلا. يعني هذا إعلان الرواية المسندة بأي شيء بالإرسال، لم يذكر فيها عن أبيه عن جده. فالرواية معلولة من عدة أوجه. نعم. قال: ورواه ابن أبي حاتم ورواه ورواه ابن أبي حاتم عن هاشم بن القاسم الحراني عن محمد بن سلمة به ببعضه. نعم. ورواه ابن المنذر. طبعا ابن المنذر له تفسير، لكن تفسيره لم يصل إلينا سوى قطعة منه. نعم. ورواه ابن المنذر في تفسيره: حدثنا محمد بن إسماعيل. يقول قال حدثنا. نعم.
ورواه ابن المنذر في تفسيره قال حدثنا محمد بن إسماعيل الصائغ قال حدثنا الحسن بن أحمد بن أبي شعيب الحراني قال حدثنا محمد بن سلمة فذكره بطوله. ورواه أبو الشيخ الأصبهاني في تفسيره عن محمد بن العباس بن أيوب والحسن بن يعقوب كلاهما عن الحسن بن أحمد بن أبي شعيب الحراني عن محمد بن سلمة به، ثم قال في آخره قال محمد بن سلمة سمع مني هذا الحديث يحيى بن معين وأحمد بن حنبل وإسحاق بن إسرائيل. وقد روى الحاكم أبو عبد الله النيسابوري هذا الحديث في كتابه المستدرك عن أبي العباس الأصم عن أحمد بن الجبار العطاردي بن عبد الجبار العطاردي عن يونس بن بكير عن محمد بن إسحاق بمعناه أتم منه وفيه الشعر، ثم قال وهذا حديث صحيح على شرط مسلم ولم يخرجه. هذا اللي قال هذا القول هو الحاكم. نعم. إذن هناك من صحح هذه الرواية منهم الشيخ الألباني، وهذه الروايات فيها مقال وتبقى الآية على عمومها. وهناك من أتى بمحاضرة كبيرة قرابة الساعة وهو الشيخ عبد الرحمن المحمود شرح هذه الآية وكأنه يرى صحة هذه الروايات، وهو رجل ممن يعنى بالحديث. يعني الروايات مختلفة وفي إسنادها مقال ولا تخلو من نكارة. أكمل أيها الفتى الطيب بهذا الصوت الجميل. وقوله يستخفون، يعني الآن ترك ما يتعلق بسبب النزول وبدأ يتحدث عن تفسير الآيات وتحليلها. نعم. وقوله تعالى يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول، الآية. هذا إنكار على المنافقين في كونهم يستخفون بقبائحهم من الناس لئلا ينكروا عليهم ويجاهرون الله بها، لأنه مطلع على سرائرهم وعالم بما في ضمائرهم. ولهذا قال وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. تهديد لهم ووعيد. شوف، تهديد ووعيد بأن الله يعلم، وربنا قال واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. فإذا ما يجول في النفس ربنا قد حذر منه، فما بالك بالأعمال التي يتلبس بها الإنسان بالمعصية. نعم. ثم قال ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟ أي هب أن هؤلاء انتصروا في الدنيا بما أبدوه أو أبدى لهم عند الحكام الذين يحكمون بالظاهر وهم متعبدون بذلك. الذين يحكمون بالظاهر. اي طبعا. وهم متعبدون بذلك. طبعا حديث أمرت أن أحكم بالظاهر والله يتولى السرائر لا أصله، لكن نحن في الأصل مأمورون أن نحكم بالظاهر، والنبي صلى الله عليه وسلم قال لم أؤمر أن أنقب على قلوب الناس أو أشق صدورهم. فماذا يكون صنيعهم يوم القيامة بين يدي الله عز وجل الذي يعلم السر وأخفى؟ ومن ذا الذي يتوكل لهم يومئذ في ترويج دعواهم؟ أي لا أحد يكون يومئذ لهم وكيلا، ولهذا قال أم من يكون عليهم وكيلا. فهذا هنا الاستفهام لأجل النفي، فلا يوجد لهم وكيل. هذا إلى هنا وينتهي الدرس بإذن الله تعالى. وهي آيات يعني فيها من المواعظ أعظم المواعظ وفيها التهديد، وكل إنسان تمر عليه الخواطر والإنسان يقع في السيئات، نسأل الله العافية والسلامة. بالنسبة للأوراق التي كانت هنا